أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم. ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين. ما شاء الله. هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم. ما شاء الله.
ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء. ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله. ما شاء الله. هو مولاكم هو مولاكم هو مولاكم هو مولاكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. ما شاء الله. فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.